الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد وهو العلي الأكبر. الحمد لله العلي الحميد والعلي الحميد باللطف والجود بالقديم والجديد. أشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له وهو أقرب من حبل الوريد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والله أكبر ولله الحمد والتمجيد. سبحان الذي أعز بشهر رمضان على شهر الرحمة والغفران، شهر فيه ليلة القدر شهر في ألف شهر. من صام وقام في أيامه وليالي استحق الثواب المزيد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد والتمجيد. سبحان ما عظم شأنه وعد للصائمين والقائمين النجاة من مهالك يوم الوعيد قائلا ولدينا مزيد. كيف أشكره وكيف لا أشكره على ما عاد علينا عوائد الإحسان وظل علينا يوم العيد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والتمجيد. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدى الله الخلق إلى الصراط المستقيم وأخرجهم من شفا حفرة من النار إلى دار النعيم وتكفل لشفاعة العصاة يوم العيد. صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاة دائمة لا تنقطع ولا تبيد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والتمجيد. وبعد فيا أيها الإكياس من الجنة والناس قد أظلكم يوم العيد يوم الفطر من الصيام والتوبة من العصام يوم السرور والفرحة والعذابة. تتنزل فيه ملائكة الرحمة من السماوات لمعاينة عبادات العبيد. فاتقوا الله واجتهدوا في العبادة طلبا حسنا زيادة وتوبوا إلى الله من كل ذنب قديم جديد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد والتمجيد. واعلموا ليس العيد لمن نسي العقبى وعاصر الدنيا واشتغل بأسباب المسرة المضلة كاشتغال فرعون والوليد. إنما العيد لمن هجر ما نهى من عنه الله ورسوله. يا معشر المسلمين إن في الله عزاء من كل مصيبة خلفا من كل زائد وبالله فاسلكوا عليه وتوكلوا واستغفروا ولا تقنطوا من رحمة الله من رحمته إنه هو الغفور التواب الحميد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رب رؤوف رحيم. بسم الله. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وهو العلي الأكبر. الحمد لله الذي خلق الخلق ودبر وحكم ونظم العالم وتقدر. الله أكبر. سبحان الذي خلق الإنسان وعلم البيان وبأحسن الصور صور وجعل أشرف المخلوقات في الدنيا والمحشر. الله أكبر. أشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له شهادة تنجينا من أسرات يوم العرض الأكبر. الله أكبر. أشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب الفضل الأبهر والعز الأنور صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وملائكة السماوات والأرضين صلاة دائمة بدوام الشمس والقمر. أما بعد فيا أيها الحاضرون من الجن والبشر اشكروا الله على نعمه الفائدة والمنن السابقة حيث عاد عليكم عوائد اللطف والمنة وأظل عليكم هذا اليوم الأظهر يوم تغفر فيه الذنوب
تكشف فيه القلوب، تقبل فيه العبادات، وتحط فيه السيئات، فيا له من فضل الأنوار. فأكثروا فيه من الطاعة والإنابة، واجتهدوا فيه في العبادة والإصابة لتفوزوا بالعز والقدر. وأكثروا فيه الصلاة والسلام على سيد البشر وآله الأطهر، وإن صلاتكم معروضة عليه ومقبولة لديه وشافية في المحشر. اللهم صل وسلم وأنعم على سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع الملائكة والأنبياء ذي المقام الأشهر، وعلى آله سيدنا محمد صحبه وأختم من تبع والقاد الشرع الأطهر، لا سيما على رفيق النبي المختار في الغار وصار في الأسفار سيدنا أبي بكر عبد الله الصديق الأكبر رضي الله تعالى عنه وأرضاه في المحشر، وعلى كان أساس الكفر والإلحاد، قال بنياد الشرك والفساد سيدنا عمر فاز بالحظ الأوفر، وعلى جامع القرآن رفيع المكان صاحب الحياء الذي هو شعبة من الإيمان سيدنا عثمان بن عفان ذي النور الأنور رضي الله عنه، وخذل أعداءه من المحضر، وعلى باب مدينة العلم النبوي ذي الفضل الجلي والخفي سيدنا علي الهيدر كرم الله وجهه الكريم وطهر، وعلى السبتين النيرين الشهيدين السيدين سيد الحسن والحسين سيدنا حسين رضي الله تعالى عنهما العلي الأكبر، وعلى أمهما السيدة فاطمة الزهراء في الدنيا والمحشر رضي الله عنها وأسكنها في البيت الأنور، وعلى سائر أزواج النبي أمهات المؤمنين وبناته وأبناء الطاهرين رضي الله تعالى عنهم، وخصهم بمزيد اللطف والقدر، وعلى عميه المعذبين عند الجن والبشر سيدنا حمزة وسيدنا العباس المطهرين من الدنس والأرجاس رضي الله عنهم العلي الأكبر، وعلى سائر المهاجرين والأنصار وأصحاب الأخيار، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الأرض الأكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الله أكبر، أكبر منهم والأصغر. اللهم انصر من نصر دين الإسلام الأنور، خذ من خذل دين المنور. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أولى وأعلى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور